مرحبا، وصفتنا اليوم تبسة البطاطا مع صدر الدجاج والجبن. الوصفة كثير سهلة وينفع طبق من أطباق رمضان وما يحتاج لوقت كثير، وما غيح أقلكم أشقد طيبة طلعت. انتم جربوها وقولوا لي رأيكم بيها بالتعليقات، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس ولايك حلو مثلكم. ويلا نبدأ. ريح أول شيء نحضر البطاطا. طبعا هاي أسهل طريقة لسلق البطاطا. ريح نقشر البطاطا ونقطعها مكعبات وسط، ونضيف عليها معلقة ملح وماء ونسلقها على النار. وعما ما تنسلق البطاطا ريح نحضر الحشوة. ريح نحتاج بصلي نفرمه ناعم. طبعا كل المقادير ريح اكتبها بصندوق الوصف، وإذا عندكم أي سؤال اكتبولي هو بالتعليقات. وغيح نحتاج فلفلة حادة وفلفلة حلوة. طبعا الفلفلة حادة اختياري، والفلفلة الحلوة المتوفرة عندكم، وأنا استخدمت نوعين من الفلفلة الحلوة. وغيح نثغم الفلفلة ناعم. وغيح نحتاج صدغ الدجاج. غيح نثغمه مكعبات بحجم وسط. وهسه نبدي نحضر الحشوة. غيح نحتاج شوية زيت، نضيف علينه البصل اللي ثغمناه ناعم، ونقلي البصل شوية إلى أن يذبل وياخذ لون ذهبي. ومن يذبل البصل نضيف علينا الفليفلة. ومن يستوي الفليفلة والبصل نضيف عليها صدغ الدجاج. ونقلي الدجاج مليح إلى أن يتغير لون الدجاج ويصير لونه أبيض. ومن يتغير لون الدجاج يصير لونه أبيض يعني استوى الدجاج. ذاك الوقت ريح نضيف علينا البهارات والملح. ريح نحتاج نص معلقة كوب ملح، ونص معلقة شاي فلفل أسود، ومعلقة ونص شاي بابريكا حلوة، ومعلقة شاي كزبرة. نقلب البهارات مع الدجاج إلى أن تاخذ هذا اللون الحلو. نقلبها شوية إلى أن تنشف مايه ونطفي عليها النار. وبعد ما كملنا الحشوي هسه كن استوت البطاطا نبدي نهرسها. وطبعا لازم تهرسوها قبل ما تبغد، أما تستعملون الشوكة أو تريدون تهرسوها بالماكينة الكهربائي، بس لازم تنتبهون إذا غيح تستعملون الماكينة لازم البطاطا بيغدي. وطبعا ما غيح نضيف له ملح لأن احنا ضفنا الملح مع البطاطا بالسلق. وغيح نضيف عليها نص معلقة شاي فلفل أسود، ومعلقة شاي بابريكا حلوة، وشوية زيت وشوية حليب سائل. ونقلب البهارات مليح مع البطاطا إلى أن تتساوى كلتها. ونبدي نمدها بالبايركس ونساويها من جميع الجهات. ونضيف عليها الحشوة اللي حضرناها مسبقا، ونوزع الحشوة بالتساوي. وبعدين نضيف عليها الجبن. طبعا أي جبن أنتم متوفر عندكم، أنا استعملت جبن الموزاريلا. وندخلها الفرن على درجة حرارة عالية لمدة ربع ساعة إلى أن تستوي وتاخذ لون ذهبي. وهذا شكل النهائي لطبقنا اليوم، وإن شاء الله يعجبكم. وإذا جربتم وصفتنا لليوم اكتبوا لي رأيكم بها بالتعليقات، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس ولايك وشير للأصدقاء.